فرحت، اجاني هو بوسني، اهلا وسهلا. قعدت، فقلت خلي شوية ابين له انه هو طبعا ضعيف بالعربي، المفعول به رفعه والمجرور نصبه، المهم فقلت احسسه انه انا شوية عندي امكانيات. جبته على الشعر وما الشعر وهاي والسواد، قلت له المتنبي يقول: وما خضب الناس البياض لانه قبيح ولكن افضل الشعر فاحمه. فحس انه المهم. الله. يابا خلينا نقوم بدنا نصور. قال لا، بده يكتبوا لك هاي اللستة. قلت له يا لستة؟ قال الترحيب بالمشاهدين، غير يكتبوا لك اياها تقراها، اعزائي المشاهدين. قلت له ليش يكتبوها؟ قال شلون؟ قلت له هاني على، قال ها. المهم قعدنا، اعزائي المشاهدين، سجلنا بذاك اليوم ثلاث حلقات. حبك. قال لي شنو هاي، انت ايش قد تاخذ هنا؟ قلت له والله هاني مسلسل يعني 30 حلقه، لو 2000 دولار لو 3000 لو هاي. قال لي اعطيك 3000 دولار بالشهر. وشوكت ما تجي تصور براحتك. هاي شنو هاي؟ قال لي هذا اللابتوب مالك قديم. قمت اسوي، قمت اسجل. راح اجيب لك لابتوب. يابا لابتوب. وراها قال جيت قياس ملابسك؟ قلت له والله انا لبست 58. قال لي راح اجيب لك خمس بدلات. جابك للطريق استاذ سائد. اقول له اسمع شلون اغراءات. جاء واحد بالشركة قال لي سامي عندي موضوع. ها ورا مرور شهرين انا صرت المحبب المقرب لابو علي الشيباني. قال لي سامي اكو موضوع بيني وبينك. قلت له قول. قال اجى واحد دا يدفع 100,000 دولار. استاذ احمد انتبه للرقم، 100,000.